قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال رضيت بالله ربا، قول من قال رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وجبت له الجنة. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، قول يا مصطفى، قول يا أحمد، قول يا سامح، ربنا يهديك وقولوا، قول رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم.